السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو. دونك ان شاء الله غنحاولوا نديروا تتمه ديال لا كوريكسيون ديال لو دوفوار سورفي نيميرو 1. داكوغ. دونك كيما شفنا في الفيديو اللي داز، دونك درنا لا كوريكسيون ديال البارتي ديال الشيمي. داكوغ. دونك دابا غندوزو لا كوريكسيون ديال البارتي ديال الفيزيك. داكوغ. Donc voilà, donc c'est un exercice donc de la partie des ondes ou bien la propagation de l'onde sur la surface de l'eau. D'accord? Donc elle mérite bien sûr fait deux parties, donc première partie et fait la deuxième partie. D'accord? Donc إذن على بركة الله نبدأ la correction. Donc voilà l'énoncé de l'exercice. Donc je قالوا ده قال que lorsqu'un papillon tombe sur la surface de l'eau d'une rivière, il crie en un point haut des ondes qui se propagent dans toutes les directions. La figure ci-dessus montre les ondes criées par le papillon dans deux instants T1 et T2 plus 15 secondes. D'accord? بما ان شنو قال لك اودي هاد لو بابيون، هاد الفراشه. داكوغ. دونك ملي كنهبط على واحد لا سيرفاس دولو، يعني واحد السطح ديال الماء، قالك كدير لينا دي زوند. دونك دي زوند كديرو بالجناح ديالها. داكوغ. في لا سيرفاس دولو، متفقين؟ هادوك لي زوند قالك سو بروباج دون تو لي ديريكسيون. يعني ملي تنقول لك كيما شفنا في الكور، لي زوند في لا سيرفاس دولو سون دي زوند بيديمونسيونيل، يعني كيمشيو à deux dimensions. D'accord? La figure ci-dessus montre les ondes créées par le papillon dans deux instants. يعني la figure هذه كتبين لي l'onde créée par هذاك البابيون. D'accord? في deux instants bien sûr. يعني خدينا داك المقطع في l'instant T1. D'accord? Donc في l'instant T1 خدينا داك l'aspect ولا l'aspect de l'onde. متفقين؟ Après 15 secondes، يعني T1 شنو هي؟ T1 نورمالمون راه هي T2 راه سي T1 بلس 15 سكوند. متفقين؟ يعني خدينا هذاك ليماج في لانستون T1 وتسنينا شحال 15 سكوند، ومن بعد خدينا ديك ليماج الثانيه. متفقين؟ كوريبريزونت لاسبي دو لوند في لانستون T1. داكوغ. دونك بيان سور سي اون اون، قلنا سي اون اون بيديمونسيونيل، يعني كتمشي ليا في هاد لو سونس هذا، في هاد لو سونس هذا، وكتمشي بيان سور في لوتر سونس. متفقين؟ مزيان. مي حنا اون فا ايتودي، دونك اللي تيهمنا هو غنخدم غير على سونس واحد، سوا هذا سوا هذا، سي لا ميم شوز. متفقين؟ فوالا. بحال ملي كيكون عندي واحد لاكورد، ياك كيما شفنا هاد لو تيب ديال ليكزيرسيس، كيعطيك لاسبي في واحد لانستون، كيقولك ابخي واحد لا دوري دو طون، مثلا 15 سنتيمتر ولا 20 سنتيمتر، تيقولك on donne l'aspect de la corde. متفقين؟ دونك هنا شنو كنلاحظ في هاد ليماج؟ دونك هاد ليماج شنو كنلاحظ فيها؟ لاحظ معايا في لانستون تي ان فين كان عندي لو فرون دوند، كان عندي في هاد لو بوين هذا. متفقين؟ في لانستون تي دو شوف لوند فين وصلت لي في هاد البوين هذا. راه بيان سور لوند راه كتحرك، راه ماشي ستابل. داكوغ. دونك لوند كانت هنا، من بعد 15 سكوند لوند وصلت لي لهاد البوين هذا. دونك ديما كنشوف فين عندي لو فرون نود. كلير؟ دونك يلا اون باس، دونك نجاوبو على لي كيسيون ديالنا. دونك كيسيون 1 قالك définir une onde mécanique. داكوغ. دونك لا ديفينيسيون كيما كتعرفو ديال اون onde، دونك غنكون في الكور، اي واحد راه كاتبو في الكور ديالو. دونك اون onde mécanique c'est la propagation d'une perturbation dans un milieu matériel. D'accord? Avec milieu matériel élastique bien sûr, avec transport de l'énergie sans transport de la matière. Donc à la définition ما غاديش نكتبو. d'accord. donc خصك تكون عارفو، خصك تكون حافظو. d'accord. فوالا. دونك سير لو كور غتلقاه في الكور. متفقين؟ كيسيون 1 2. كيسيون 1 2. Voilà, donc je te question 1 2. Quelque onde créée par le papillon est-il transversale ou bien c'est une onde longitudinale. D'accord? يعني قال لك واش هاد الموجة هي موجة طولية أم موجة مستعرضة.
d'accord. donc غير من الشكل غيبان ليا donc la direction de propagation هي هذه la direction de perturbation غادا الفوق donc ils sont perpendiculaires d'accord donc puisque la direction de propagation est perpendiculaire à la direction de perturbation donc on dit que l'onde est transversale, d'accord. Voilà, donc elle donner un autre exemple de ce type d'onde. قالك عطيني واحد المثال ديال les ondes transversales. Donc par exemple غنقول ليه l'onde créée dans une corde, d'accord. Donc par exemple, voilà, donc onde créée dans la corde. Donc c'est une onde aussi, c'est une onde transversale يعني موجة مستعرضة, d'accord. Donc question 1.3, donc vas-y, donc on passe. Donc question 1.3, calculer le retard temporel entre les deux ondes AT1 et T2. Donc voilà, donc d'abord هنا كنرجعوا la définition ديال le retard. Donc le retard temporel شنو هو, d'accord. donc نرجع للشيما ديالي. donc داكشي اللي قلت لكم في l'instant T1 كانت عندي لوند ولا لو فرون دونت كانت عندي في هاد لو بوين هادي, d'accord. في l'instant T1 plus 15 سنتيمتر كانت عندي لوند في هاد البوين هادي, d'accord. يعني في l'instant T2 اللي هي T1 plus 15 سنتيمتر كانت لوند فين. دونك دابا الكيسيون بشحال تعطلات ليا هاديك لوند باش توصل لهاد البوين هادي انطلاقا من هاد البوين هادي, d'accord. دونك كيسيون سامبل, d'accord. دونك شنو غندير متفقين. دونك نرجع ليكزومبل اللي كنعطيكم دائما. مثلا خرجت من الدار مع 8 وصلت للمدرسة مع 8 وقسمت المكانة يعني 8 و5 دقائق, داكوغ. يعني هذاك لو غوطار هو الوقت اللي درت باش نمشي من الدار للمدرسة, دونك اللي هو شحال, اللي هو 5 دقائق. دونك شنو هي العملية الحسابية اللي درتي, هي الوقت فين وصلت للمدرسة ناقص الوقت ملي خرجت في الدار, داكوغ. دونك داكشي اللي غندير. دونك طو شنو كيساوي, طو ايكال تي دو يعني الوقت فين وصلت لهاد البوان هادي, دونك سي تي دو موان تي ان, داكوغ. دونك الوقت فين وصلت هنا, الوقت فين انطلقت, الوقت منين انطلقت والوقت فين وصلت, داكوغ. دونك شنو هي تي دو. دونك تي دو كنعرف انا تي دو بلي راه هي تي واحد زائد 15 سنتيمتر, دونك تي ان بلس 15 سنتيمتر باردون 15 سكوند ماشي سنتيمتر, داكوغ, موان تي ان, داكوغ. دونك هادي شنو تعطيني, دونك تي ان بلس 15 سكوند موان تي ان. دونك هاد تي ان غتمشي مع تي ان, دونك فينالمون غيبقى لي طو اللي هو 15 سكوند. بمعنى لوند تعطلات ب 15 سكوند باش توصل لهاد البوان هادي, متفقين. دونك 1.4 calculer la vitesse de propagation. دونك السؤال 1.4 la vitesse, d'accord. دونك شنو هي كتساوي la vitesse. دونك la vitesse égale on a دونك v شنو كتساوي d sur delta t, مي الا بغينا نديروها en fonction ديال لو retard, d'accord. دونك الا بغينا نديروها en fonction ديال لو retard, دونك شنو غنديرو. دونك شحال هي المسافة المقطوعة في هذه المدة الزمنية ديال 15 سكوند, شحال هي المسافة. دونك غنشوف المسافة من هنا, دونك هذه عطيني شي ديستونس, دونك يعني المسافة اللي مقطوعة هي من هنا حتى لهنا, دونك المسافة هي هذه. دونك شحال هي عندي هنا, شحال تكون, فوالا. دونك جوج كاروات ياك, هادي ضرب بثلاثة الكاروات, دونك 1 2 3, متفقين. وانا عندي كل دو كارو كيمثلو 20 سنتيمتر, يعني واحد ان كاري كيمثل لي 10, دونك غتكون 1 2 3, دونك غتكون عندي 30 سنتيمتر, داكوغ. دونك شنو غنقول, دونك في سي دي سور طو, داكوغ. شنو هي دي, هي المسافة المقطوعة في هذه المدة الزمنية, داكوغ. دونك غنقول في دي, شنو قلنا, دي هي 30
centimètres, mais je fais attention 30 donc خصني نحولها للمتر donc fois 10 à la puissance moins 2 divisé par le retard اللي هو 15 d'accord donc هنا شنو غنلقى donc غنلقى la vitesse كتساوي 2 fois 10 à la puissance moins 2 mètres par seconde voilà donc احنا لقينا la vitesse ديالنا donc il a لاحظتوا ce sont des questions qui sont très très simples voilà donc يلا نمروا question 1.5 قالك tracer l'allure de la surface de l'eau à l'instant t égale 30 cm 30 secondes pardon donc بمعنى شنو غندير غنحدد لاسبي دو لوند في اللحظه تي كتساوي 30 سكوند بمعنى دونك هاد السؤال نقدروا نخدموه اوتر فاسون يعني نحدد فين غتوصل ليا لوند في اللحظه تي كتساوي 30 سنتيمتر ملي كنقول لك فين غتوصل يعني نحدد لا ديستانس دونك شنو غنقول دونك لا ديستانس دونك شنو قلنا دونك خصني نحسب المسافه المقطوعه باغ لوند في هاد المده الزمنيه داكوغ دونك اوتوماتيكمون كنرجع ليكسبريسيون ديال لا فيتيس دونك في غتكون شنو هي غتكون هي دي بريم سور دلتا تي شنو هي دلتا تي دونك هي غتكون هي تي موان تي زيرو دونك غتكون هي دي بريم سور تي داكوغ انا جو شيرش كوا دونك تنقلب على هاد دي بريم دونك دي بريم غتكون هي في فوا تي متفقين دونك في جي ديجا كالكولي دونك في هي جوج في 10 أس ناقص جوج فوا لو طون اللي هو 30 دونك 30 في 10 أس ناقص جوج اللي غتكون هي 60 داكوغ غتكون هي 60 في 10 أس ناقص جوج متر بمعنى دي بريم دونك دي بريم شنو غتكون هي 60 سنتيمتر 60 سنتيمتر فوالا داكوغ دونك انا حددت المسافه المقطوعه دونك دابا يسوفي انني نرسم هذاك لاسبي داكوغ دونك فوالا دونك باش نرسم لاسبي دو لاكورد دونك غنجي ابارتير ديال هاد الديستونس هادي دونك غنطلق من هادي وغنحسب 60 سنتيمتر ونحط لو ديبي لو فرون دوند متفقين دونك 60 سنتيمتر دونك كل كاري فيه 20 دونك من هنا حتى هنا غيكون 20 من هنا حتى هنا 40 ومن هنا حتى هنا 60 داكوغ دونك هادي هي 60 سنتيمتر كنحط لو فرون دوند ديالي يعني مقدمة الموجة وكنعاود نفس الشكل دونك كنعاود ندير نفس الشكل دونك ديما كنحط الفرون دوند وكنشوف ديك لا لونغور دو لا بيرتورباسيون دونك لا لونغور دو بيرتورباسيون راه فيها تقريبا 1 2 3 4 5 دونك 5 الكاروات 1 2 3 4 5 داكوغ دونك وهكا كنكون جاوبت على الكيسيون ديالي متفقين يلا اون باس donc deuxième question 1.6 donc le papillon étant sur l'eau commence à errer du bêtement avec ses ailes d'accord pour s'en sortir écrit dans 10 ondes sur l'eau de fréquence f égale à 25 Hz comme le montre la figure d'accord يعني شنو قالك اسيدي هاد البابيون هاد الفراشه هادي كدير دي باتمون يعني قالك باتمون شنو هي كتبدا تهز جناحها داكوغ pour s'en sortir écrit dans 10 ondes sur l'eau de fréquence f كتساوي 25 Hz داكوغ قالك déterminer la longueur d'onde de cette onde donc كنحدو la longueur d'onde donc كيفاش نحدو la longueur d'onde نرجعو لا définition ديال la longueur d'onde شنو هي la longueur d'onde c'est la distance entre deux points qui vibrent en phase ou c'est la distance entre deux sommets d'accord non attendez l'aspect de l'onde donc là il se fait un énorme deux sommets on chauffe la distance بيناتهم donc هذه غتكون هي l'onde c'est l'onde donc
شنو عندي هنا؟ كل كاري صغير كيمثل 0.2، وهنا شحال عندي مكاري؟ 1 2 3 4. بمعنى لوندا غتكون كتساوي دونك 0.2 فوا 4. دونك 0.2 فوا 4 اللي هي 0.8 سنتيمتر. دونك 0.8 سنتيمتر. داكوغ؟ بمعنى لوندا هي شحال؟ اللي غتكون دونك هي 8 في 10 أس ناقص 3 متر. فوالا. Donc après قال calculer sa vitesse. Donc كيفاش نحسبوا la vitesse؟ Donc هنا en utilisant bien sûr la longueur d'onde. كنرجع la relation اللي فيها la longueur d'onde. D'accord? Donc شنو هي العلاقة ما بين la longueur d'onde و fréquence. Donc on a donc ici 1,6 donc هذا 1,6,1. Donc 1,6,2. Donc on a donc la vitesse égale lambda fois la fréquence. Donc on a l'application numérique ديالي. Donc cela s'implique que donc lambda c'est 8 في 10 أس ناقص 3 والفريكونس هو 25. d'accord. donc tu calcules fait كنلقاو donc تقريبا كنلقاو 0,2 donc 0,2 mètres par seconde. Voilà. Donc ici en 1.3, les ondes créées par l'ébattement du papillon arrivent à un obstacle d'ouverture A égale 0,5 formé par deux grands pires. Nommer les deux ondes ayant avant et après l'obstacle et donner la relation entre eux, puis dessiner l'onde après l'obstacle. Qu'appelle-t-on ce phénomène؟ قالك اسيدي هاد لي زوند داكوغ كيلقاو قدامو واحد الحاجز. دونك هاد لوفيرتور، هاد الحاجز عنده واحد لوفيرتور اللي سميناه ا. متفقين؟ فورمي بار دو غران بيير. دونك هاد الحاجز مهم هنا الصخور قالك تيتكون. داكوغ. قالك نومي لي دو زوند افون اي ابري لوبستاكل اي دوني لا ريلاسيون انتر eux après dessiner l'onde avant et après. d'accord l'obstacle. دونك دابا هاد لي زوند هادو ملي غيجيو لهنا غيلقاو قدامهم هاد لوفيرتور هذا. داكوغ. دونك هنا كنرجع للدرس ديالي وكنشوف شنو شفت في الدرس. داكوغ. دونك ملي كتكون عندي واحد لوند وكنحط قدامها واحد لوبستاكل، دونك شنو تيوقع هنا؟ تيوقع لو فينومين اللي سميناها لو فينومين دو ديفراكسيون. داكوغ. دونك الفينومين دو ديفراكسيون شنو هي؟ دونك يتبدلو لا موديفيكاسيون ديال هاد لي زوند. داكوغ. دونك بمعنى هنا دونك لي زوند جاو عندي دي زوند سيركولير. داكوغ. سا سون دي زوند سيركولير، يعني لا ناتور ديالهم كيفاش غيخرجوا على هاد الفورم هذا. داكوغ. غيخرجوا على شكل فورم ريكتيلي او لانفيرس. دونك كيما شفنا في الدرس الا كانوا دو ناتور ريكتيلي غيخرجوا سو فورم سيركولير. متفقين؟ بحال اللي عندي واحد الموجه في الماء وكتجي قدامها واحد لوفيرتور، لا تقدروش تكونوا شفتوا هاد القضيه هادي. داكوغ. قالك نومي لي دو زوند. دونك هاد لوند هادي كيفاش كتسمى؟ هادي كنسميها لوند انسيدون. انسيدون. دونك هادي كتسمى لوند انسيدون، وهادي كتسمى لوند ريفراكتي. ماشي ريفراكتي، ديفراكتي باردون، ديفراكتي. دونك هادي كتسمى لوند ديفراكتي. داكوغ. كابيلتون سو فينومين. دونك هاد الفينومين كيفاش كنسميها؟ كتسمى لو فينومين دو ديفراكسيون. phénomène de diffraction. Voilà. Donc bien sûr هنا
باش نتاكد بلي فريمون كتوقع لي لا ديفراكسيون يسوفي نقارن هاد ا مع لا لونغور دوند. قلنا باش يكون عندي الفينوم ديفراكسيون شنو خص يكون عندي؟ خاص تكون عندي ا انفيريور ا لاندا. دونك ا شنو عندي هنا؟ دونك ا شحال كيساوي؟ دونك هي 0.5. ديك 0.5 الا بغيت نحولها للمتر، دونك تقريبا هي 5 في 10 أس ناقص 3. دونك هادي إلي انفيريور ا لوندا. دونك لوندا ديالنا اللي كانت هي 8 في 10 أس ناقص 3. دونك فوالا، دونك فريمون غيوقع ليا لا ديفراكسيون. متفقين؟ وهكا دونك كنكون جاوبت على هاد البروميير بارتي. داكوغ، دونك سي لا بروميير بارتي. دونك الى لاحظنا دي كيستيون اللي هما صراحه ما صعابينش، دونك هي شويه ديال التركيز وكلشي ساهل ان شاء الله. داكوغ، دونك بقات لينا هاد لا دوزيام بارتي، دونك نحاولوا نديروها في اوتر فيديو ان شاء الله. اي ميرسي.